عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. انا عارفه طولت عليكم الصراحه، شحال هادي ما حطيت شي فيديو، ما شاركت معكم شي حاجه، تنحط فيديوهات صغار صافي. هاد المرة جيتكم بواحد الفيديو بدايه، ان شاء الله من هنا لقدام غنبقى ننزل لكم فيديوهات ان شاء الله بحول الله. المهم نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وتشجعوني حتى نتوما ب j'aime ديالكم والميساجات ديالكم، اي حاجة بغيتو نحطها لكم نشاركها معكم غنشاركها. جيتكم بواحد الفيديو خفيف ظريف بالنسبة للملعب ديال طنجه، الاشغال اللي باقي فيه، الملعب اللي غيحتضن كاس افريقيا وكاس العالم ان شاء الله في بلادنا. هذا في مدينة طنجه، الاشغال باقين خدامين فيه وصراحة مصايبين داكشي واعر للجنبات ديال الملعب ولا كل شيء. وقلت علاش لا ما نشاركوش معاكم، بزاف الناس اللي باغيين يعرفوا تيهمهم الامر في هذا الشيء، اللي ما تيهمهمش حتى هما يشوفوا معنا الطبيعة ويستمتعوا معنا. المهم كبداية باش نرجع ان شاء الله غندير فيديوهات طوالين، ما نبقاش ندير غير فيديوهات قصار. ونتمنى انكم تشجعوني وتخليو لي لايكات ديالكم، ميساجات ديالكم باش ندير لكم فيديوهات اكثر من هكا. ونتمنى هذا الفيديو انه غيعجبكم، يكون عند حسن الظن ديالكم. والله الا الاجواء هنايا زوينة الصراحه، الطبيعة هنايا في طنجه، جرادي فين يجلسوا الناس جالسين مع وليداتهم، جايبين العشاء ديالهم، وليداتهم تيلعبوا. الصراحة بالنسبة لطنجه فيها بزاف ديال البلايص، فيها الطبيعه، فيها بزاف فين غادي تخرجي، فين غتجلسي مع وليداتك وتتكون الدنيا عامره، كلشي جالس مع هاد الصيف هذا تيستمتعوا مع ولادهم تيلعبوا. كاين فضاءات بزاف بحال هكذا، ال gazon، المرافق فين غتخرجي وليداتك، فين غتجلسي، فين غتحيدي القنط ديالك، تبدلي شي شوية الدار. ونتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو وتشجعوني ان شاء الله باش ندير لكم فيديوهات اكثر. انا عارفه بانني غبرت بزاف الصراحه، ما بقيتش ندير فيديوهات طوالين. المهم نتمنى انه هذا الفيديو غادي يعجبكم، وشكرا لكم بزاف لكلشي اللي تيتبعوني واللي تيشجعوني، شكرا لكم بزاف.